فايقه من داكشي. ماما مسكينه شحال من مرة كانت كتمشي للسبيطار بسبابي، وكنقول لها لا صافي، هذاك الانسان علاش ما نعطيش فرصه؟ انا شفت بزاف د الحوايج وبزاف الناس وصلوا نصحوني، وكنت صافي غادا نحبس هذيك العلاقه، ما غاداش نكمل فيها. وجاو شي وحدين، يعني الله ياخذ فيهم الحق، انا ما نسمعش لهم، ولكن كان كل شيء ملعوب اصلا، كان كل شيء ملعوب، فيلم ملعوب ليا. انا كل بيلا انا كنوجد النكافه، خلصي هذا traiteur، خلصي هذا، كل شيء انا اللي خلصته. بزاف الحوايج ماما ما قدرتش نقول لها غير باش تقبل ماما. هذه كنقول لها لا لا ماشي انا اللي خلصت هذه، راه فلان صيفط لي، انا خلصت هذه. شحال من حاجة شريتها وكنقول ماما لا راه السيد مزيان، ولا غادا ندير وغادا ندير وغادا نهزك وغادا نعاونك وغادا نمشي وغادا نقرا ونكمل قرايتي ونولد وليداتي يا ماما. صافي ماما حتى اخر نهار وحنا غاديين وهي غادا معصبة كتقول لي بنتي انا ما راضيش وما بغيتش نزوجك هذا الزواج، وهذا ماشي زواج، هذا دليتي في راسك. ما انني نوصل على كلامها دابا كنلوم راسي، ولكن المكاتب يعني ربي اللي كيختار لينا حنا. ما عرفتش نقدر نكون انا خطات، وانا بصح خطات.